أنا بريء، لست مذنبا، لماذا لا تصدقونني؟ كلمات بسيطة تحمل معنى عظيما قالها المسجون والمحكوم عليه بالإعدام ألكسندر كامبل وهو يجلس في زنزانته. إنه لا يتوقف عن الصراخ مذ أتى، بالرغم من أن المساجين الآخرين مثله لا يتكلمون، فقط ينظرون إليه بصمت حزين. فعلى عكسه تماما، كلهم اعترفوا بجريمتهم إلا هو، وهو لن يتوقف عن الصراخ. اسمعوني أرجوكم، لقد أمسكتم بالشخص الخطأ، أنا لم أقتل أحدا. تابعه المساجين الآخرين لكنهم لم يلبسوا ببنت شفا، وهو يعوي وينتحب كالذئب الجريح، حتى فتح باب الزنزانة فجأة، وبرز أمامهم مجموعة من الضباط أتوا من أجل مهمة واحدة، ألا وهي تنفيذ حكم الإعدام فيهم. خرج المساجين طواعية دون مقاومة إلا هو، فقد أخذ يصرخ ويقاومهم حتى جره جرا من زنزانته عنوة لتنفيذ الحكم. وهنا أتت إلى ذهنه فكرة غريبة للغاية، ولم يلبث إلا أن وضعها حيز التنفيذ. لقد وضع يده على الأرض بترابها وغبارها الكثيف والرطوبة العالية، ثم ضربها بقوة على الجدار، فانطبعت يده على جدار الزنزانة. وهنا استسلم لهم، فقد أتم مهمته على أكمل وجه. فما هو السبب الذي دفعه إلى إتيان مثل تلك الفعلة العجيبة؟ تابع الفيديو حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا. ألكسندر كامبل كان واحدا من ضمن مساجين عدة اتهموا بتهمة قتل عمد مختلفة في ولاية بنسلفانيا، وقد كانت المحاكمات وقتها جماعية. كان دليلا حيا على أن السجن يحوي من المظلومين أضعافا ما يمكنك تخيله. أشخاص لم يقترفوا أي جريمة في حياتهم، ومع ذلك كانت مجرد الشبهات توقعهم في فخ لا فكاك منه، فخ الموت. وكان من السهل في ذلك الزمن الإيقاع بشخص ما عبر مؤامرات ودسائس أو رشاوى مادية تقتل الضمير وتجعل كل شيء مباح، فقط من أجل بضعة أوراق من المال. ولك أن تتخيل عزيزي المشاهد كم القهر والمرارة التي يتجرعها المظلوم طوال سنين ضاعت من عمره، أو عار لحق به وبعائلته، أو كيانا أفنى فيه الشخص عمره من أجل بنائه، فقط لينتهي كل شيء عند قرع مطرقة الحكم. أما قضية حلقتنا اليوم فهي فريدة للغاية من نوعها، فهي تعد من أغرب القضايا التي شغلت الناس وقتها عام 1877. وقد كان القانون في ذلك الوقت مسيسا من أجل كبار رجال السلطة أو لمن يدفع أكثر، حتى أن القضاء وهيئة المحلفين كانوا يأمرون بالحكم قبل إصداره. وألكسندر كامبل كان مثالا حيا على ذلك. فبالرغم من عدم إثبات براءته إلى اليوم، إلا أنه تركها واضحة في مكانها دائما وأبدا، فلم يكد يدخل الحراس عليه حتى قاومهم بشراسة وهو يصرخ بأنه بريء، ولكنهم اقتادوه عنوة، فسقط على الأرض وضربها بكل قوته حتى امتلأت يده بالغبار الممتزج بالرطوبة، ثم ضربها على الجدار بكل قوته فانطبعت يده واضحة، ثم قال لهم: هذه البصمة ستبقى هنا إلى الأبد، شاهدا ودليلا حيا على براءتي. بالطبع لم يفهم الحراس شيئا، أو أنهم لم يهتموا، بل اقتادوه وكبلوه بالقيود، ثم أخذوه إلى ساحة الإعدام مع 3 مساجين آخرين، حتى أنهم كمموا فمه ليمنعوه من التكلم أمام منفذي الأحكام.
وفي خلال ساعة أو أقل كان يتدلى من المشنقة مع الآخرين، وهو جثة هامدة وقد فارق الحياة. وإلى هنا كان من الممكن أن تنتهي قصة تعيسة أخرى من قصص عديدة سمعناها كثيرا، لولا تفصيلة بالغة الخطورة: بصمة يد. إنها بالفعل لم تختفي أبدا وإلى يومنا هذا، وقد حاولت إدارة السجن معها كثيرا دون جدوى. حاولوا كشطها، حاولوا إخفاءها بدهنها بطبقة سميكة من الطلاء مرات عديدة، حتى أنهم قاموا بهدم ذلك السور وبنائه من جديد بمواد جديدة، ولكنهم صعقوا عند ظهور تلك البصمة لكف ألكسندر كيمبل من جديد وبمنتهى الوضوح. وقد حاولوا الاستعانة بخبير في الماورائيات للتخلص من هذه البصمة العجيبة التي لا تريد أن ترحل عن عالمنا مثل ما فعل صاحبها المسكين، ولكن لم تفلح أي جهود. كل التفسيرات الواضحة بأن ما قاله كان ينبع عن أنه بريء بالفعل، وأن المجرم الحقيقي ما زال طليقا، ولكن كل التفاصيل التي ذكرت عن ألكسندر كيمبل لم تذكر إثبات براءته بأي حال من الأحوال. وقد حاول بعض الروحانيين التخلص من تلك البصمة عبر القيام ببعض الشعائر الدينية أو الروحانية، اعتقادا منهم أنها روح ألكسندر كيمبل عالقة في تلك الزنزانة ترفض الرحيل بسلام، ومهما تم من ترتيبات وطقوس لم تذهب تلك البصمة، وكلما حاولوا التخلص منها عادت إليهم مرة أخرى كشاهد على الظلم الذي تعرض إليه ألكسندر كيمبل. وإلى الآن بعد أكثر من 150 عاما ما زالت بصمة ألكسندر موجودة ولا تذهب أبدا، وحتى عندما أغلق ذلك السجن رسميا عام 1980 لم تختفي تلك البصمة، إلى أن تداول أناس كثيرون قصة ذلك الرجل المسكين الذي تم تنفيذ حكم الإعدام فيه ظلما وعدوانا دون دليل ضده، إلى أن انتشرت قصته بشكل كبير للغاية، ليس محليا فقط ولكن عالميا. وهنا تحولت زنزانته إلى مزار سياحي، حيث يأتي الناس من كل صوب إليه لمشاهدة تلك البصمة العجيبة التي لا تختفي أبدا. وتم وضع العديد من أكاليل الزهور في الزنزانة التي شهدت الجريمة التي اقترفت ضد ألكسندر كيمبل. وقد شاء القدر بعد كل تلك الفترة أن تظهر براءته أخيرا، ولكن بشكل غير مباشر، عن طريق إبراز المجلس التشريعي لقرار نص فيه على أن حكم الإعدام الذي تم تنفيذه ضد ألكسندر كيمبل كان غير دستوريا وظلما نظرا لنقص الأدلة التي تثبت إدانتها، وبالتالي فإن حكم الإعدام الذي نفذ فيه كان باطلا، وهو ما حاولت الضغط به على حاكم ولاية بنسلفانيا لتأييد ذلك القرار، ولكنه رفض نظرا لأنها قضية قد حكم فيها من قبل وبحكم نهائي، ولنقص الأدلة أيضا، أو من الممكن بسبب اختفاء بعض الوثائق والمستندات التي تثبت الواقع لقدمها الشديد. وقد طالت الناس هناك والعديد من الغرباء المسافرين لزيارة مزار ألكسندر كيمبل لإثبات براءته، وإلى الآن لم يتم اتخاذ قرار حاسم بشأنه، وربما إلى الأبد، مثل بصمته التي صمدت أمام محاولات العديدين محوها بلا جدوى. بصمته التي شهدت على الجرم الذي تعرض له، شهدت على الظلم والعدوان، ومن الواضح أنها باقية إلى الأبد، أو إلى أن تثبت براءته. فما هو رأيك عزيزي المشاهد؟ هل من الممكن أن تكون بصمته تلك قصة حقيقية، وأنها بشكل خارق قد انطبعت هناك بعدما قاله ألكسندر كيمبل قبل تنفيذ حكم الإعدام، أم أنها مجرد مبالغة أو فيها شيء من الخدعة من سجناء آخرين شاهدوا ما حدث له وتعاطفوا معها؟
فكانوا يصنعونها بإرادتهم الشخصية. أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وأخبرنا برأيك في التعليقات، ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.